فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ شكون الرئيس؟ سيد الرئيس، ماكش حاسس اللي انت مقصر شوية في حق المواطنين؟ بلا كيفاش اجلس؟ تيها كل مرة نعمل خطاب، كل مرة نجي في التلفزيون وفي الراديو، ايش تحب اخر؟ فهمت الله. سي ناجي هذا راهو ما يكفيش، شوف الرؤساء في العالم كيفاش يعملوا مع الشعب نتاعهم وكيفاش يحكيوا معهم وكيفاش يتواصلوا معهم. بلا كيفاش يعملوا الرؤساء الاخرين؟ نمشيو لديار المواطنين، فهمت الله. لا سيد الرئيس، فما طرق اخرى. ترى قل لي انت، نورني. اي فما برشا وسائل اخرى كيما الفيسبوك مثلا. اش معناتها نعمل فيسبوك؟ فهمت الله في اخر عمري هكا. يا نجي اختك قالوا فيسبوك نتاع صغار راهم يخرجش عليك. سي ناجي راهو يقربك برشا من المواطنين. يا جلس اش دخلك انت؟ تلاقي في امورك. يا فتحية انا هوني اللي نقرر، جلس تو تعمل لي compte فيسبوك، فهمت الله. حاضر سي ناجي. يا ناجي اخطاك. اسكت. ناجي بن منجنج الفعلي، ولود في ديسمبر 1800. لا يجلس، ما تخليش تاريخ الولادة، فهمت الله. ايش بيه يجلس؟ ما نعرفش سي ناجي تكونسا. فتحية اخرج وسكر الباب، فهمت الله. اش معناتها يا ناجي؟ انا عتباه. قلت لك اخرج وسكر الباب وراك وكذا. بيه تو نتفاهموا يا ناجي. شكون الرئيس؟ هيا احضرش هال compte، طيب ولا مازال؟ فهمت الله. سي ناجي، اش تحب نخلي لك photo de profil؟ خلي لي تصويرة السلطان سليمان وكذا. السلطان سليمان. c'est bon مريقل سي ناجي. اجلس ترى شوف لي فتحية عندها compte فيسبوك ولا، على خاطر في الليل تشد هاك التابلات، فهمت الله، متسيب تضربها بالساعتين بالثلاثة وكذا. فتحية السيدة الرئيسة فتحية مرت ناجي. نسمي روحها فتحية الرئيسة. ترى شوف شهبطت آخر حاجة وكذا. آخر حاجة مهبطة غنية وكاتبة je t'aime أنا فاتان. Je t'aime أنا فاتان، وشكون هذا؟ نارك على روحك يا ناجي، مرتك تخون فيك ومع واحد اسمه أنا فاتان وكذا، حتى كان جا اسمه باي، فهمت الله. يا فتحية الليلة ليلتك. فتحية يا فتحية. يا ناجي ادخل. ايش بيك؟ قل لي. تقولي سايب عليك من الفيسبوك باش ما نشلقش بيك وكذا. فاش تحكي يا اخي؟ على شكون نحكي يا اخي؟ تقول فيا ما انا فتان وكذا. فاش تحكي يا اخي؟ منين جبتها الحكاية؟ اغزر شنو كاتبه في الفيسبوك نتاعك وكذا، je t'aime انا فتان. نارك على روحك يا ناجي، هيك غنية تركيه وانا فتان يعني الوطن. شنو الوطن؟ أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ شكون الرئيس؟